قرر نجم هوليوود جوني ديب وناتالي بورتمان المشاركة في الكليب الجديد نجم فرقة البيتلز السابق المغني البريطاني بول ماكارتني والأغنية تحت عنوان ماي فالنتاين، هذا حسبما ذكرت جريدة الديلي ميل البريطانية. وماكارتني أخرج 4 تسجيلات مصورة لهذه الأغنية، الأول يظهر فيها ديب وبورتمان أما الآخران فيظهر فيهم كل من النجمين منفردا، وترتدي بورتمان فستانا أسود في حين يعزف ديب على الجيتار. All hands on deck. We've fallen behind. We need one mermaid. You're killing her. I'm a bad man. Again! Fight to the bitter end! Hardly appropriate for a first mate. Was I the first?